نشري poussette هذا اليوم الرئيس. راح نشري poussette وندير دندو ان شاء الله. يا خويا كي جيت نماركي الرئيس هذا الخطرة راني من الاوائل الاواخر. قالوا لي حتى يجي السجل هذاك تاع التسجيلات، قالوا لي كي يجي من عنابة تبع السجل، جا من عنابة سجل، راني من الاواخر تاع الاواخر تاع الرئيس. هذا غير تاع جا قانون الاستثمار. المهم قانون هذا ولا يزعج باقي في اللجنة هذاك التسجيلات. لا سؤال شفوي، نهار يقولوا لي الوزراء ما حبش يجوا، نهار يقولوا لي الامين العام ما حبش، نهار يقولوا لي كذا، كل يوم يقولوا لي فتوى. المهم كنت نتبع واحد الحصة يقولوا لها عمر راسك، انا حبيتها يدير لها خدم راسك. باكي تخدم راسك تعرف بلي الاستثمار راه spécifique. انا كي نشوف الطائرة تاع الرئيس الجمهورية، فخامة الرئيس الجمهورية حابسه في بوفاريك، نعرف بلي الاستثمار راه حابس. باللي ما وراء البحار ما كانش لا اللي يروح يجيب لا هو يجيب ولا من غير الرئيس. الطائرة تاعو حابسه تقريبات راه القيمة تاع 10 طائرات الخطوط الجوية. هذا وين فهمت واحد المقولة انا يقول لك تاع الشهيد زيغوت يوسف، قال لك الاستقلال قادم لا محالة، لكنني انا اتمنى الاستشهاد قبل تحقيقه. على بالك الرئيس على بالها بلاش، ها ولاد الحركة بداو يحكموا فينا ولاد القياد.